الصداقة، قوة العزيمة، ال base نتاع كل مانجا. Bon، عندنا مدة نخمو نعملوا épisode على الانيم وعلى المانجا. Bon، مش على خاطرنا مغرومين ولا حاجة. إيه، بالرسمي مش كل حكاية مغرومين على الاخر، كلي وريهم قداش احنا مغرومين برك. مش هكاكا يا ولدي، اهو الغرام. الانيم malgré الحاجات اللي ما فيهم حتى cohérence وحتى logique، نقعدوا quand même يعجبونا على الاخر من ال diversité المهبوله الموجوده. Déjà تنجم تقسم les fans ل trois catégories. ال catégorie الاولى نتاع العباد اللي هما القدم اللي وحلوا في les animes ال mainstream. اي سامحني، اقوى مونغاوات خلقوا في الدنيا هذايا هما DBZ و One Piece، حاجة معروفة على الاخر معناها. وحلو. ال catégorie الثانية هما العباد اللي تبعوا les shonen ولا les shoujo القصار. وال catégorie الاخرى اللي تبعوا الهنتاي، surtout بعد épisode Fairy Tail. اللي تبعوا الهنتاي. Épisode على الانيم مالا باش يحكيو على الهنتاي. اكثر حاجة تظهر لي bizarre انه كيفاش les personnages يسميو les attaques نتاعهم. Bon، تبدا انت تقول لي في ال shonen تتعدى، سامحني واحد يخترع لك نار ودرا شنو يسميها عادي، ça passe. اما في انيم نتاع basket ولا volley ولا تنس يسميها لك ويقول لك وليه عاد وقتها يتذكر قصة حياته الكل، بس امك تصورها في تونس يصير هكا. نتفكر l'entraînement وقت هبطت انا وبال centre-ville في نهج اثينا وشنقلونا الكرهبة غادي، عمري ما نسيت ال souvenir هذاك. وبرا عاد كنت شبيك؟ ما فازك نكون بار بس سامحني كمل. ريضا مان. وبرا عاد كي يبدا فلاش باك كان سلكناها يشد au moins شطر l'épisode. يا ودي اقوى incohérence هيك، يبدا ال vilain يقعد يشرجي في ضربته، اما ال protagoniste ما يتحركش من بقعته، يقعد غادي. تحرك له تحرك، نجم تبعد. اكثر حكاية قهرتني وانا صغير الفازة، بعد ما تفرجي برشا انيمات tellement تتغرم ب les personnages تولي تتصرف كيفهم. يا تبدا تحب تولي cool و mystérieux كيما ساسكي، يا يبدا comme quoi funny و comme quoi مهبول هكا كيما لوفي ولا جوكو كي يبدو برشا ياكلوا هكا. شنو صوت جوكو كي ياكل الفروز بالرسمي شنو؟ وبرا عادك اللحظة نتاع الوداع وقت ال personnage principal باش يودع الصحاب اللي مازال كيعملهم ويواصل في المغامرة نتاعو. اخت تفدليك نعرفوا عبد عايش في مونغا بالرسمي من مرة عملنا هكا بالضبط. هاي الولاد لازمني نمشي. عايشك على كل شيء. ميرسي عايشك. ありがとうございます ルシャ先輩. كيفاش ولا يا سامي، حتى كي كنا صغار ما ثماش انسان ما حاولش يعمل كامياميا حتى لين العروق نتاعو قريب يخرج، ولا ما حاولش يعمل كان كده مع جوكو. اي كي كنا صغار، اي كي كنا صغار، كي كنا صغار كهو جوكو خذ ال énergie نتاعي. تبرسمك ما عادش تحكي لي على DBZ، déjà واحد قد ما ياكل خبط باش في الاخر كان كتفو اليسار يوجعو. معناها جيت في هذيك وتقلقت برشا، معناها عجبوك les openings تبدا animation مش normale ونفس السيناريو يتعاود باش من بعديك يجيبوا لك عركة كيما هكا. لا علينا. هما deux générations تاع انيمات تخلقوا، اللي بداو يتفرجوا في سبيس تون بالعربي. عالم حلو مليء بالجمال. وجماعة انت ومونغا كيفي انا. No God! Olive et Tom, ils sont toujours en forme. Tom, Olivier sont Bon شوفوا، انا راني تفرجت بالفرنسي وعملت كيف على الاخر، اما الحاجة الوحيدة اللي عملوها غلطه هي Final Flash! تولي اقوى لقطة هي هذه. Lumière infinie! No God please no! احمدوا ربي على الاقل انتم خلطتوا تشوفوا Final Flash، نحن جماعة سبيس تون يخلط الفريزر عمره لا يولي Super Saiyan ويعاود من الاول. Bon نحن جبدنا على سبيس تون جبدنا. سنعود بعد قليل. السلام عليكم، انت تاكل طرايح انت وصاحبك دايما؟ افرح يالا، جبنا لك الحل لحد بيتك. سيبك من رقصة المجانين دي وخد لك بطرة، وزي ما يقول المثل البطرة بتعينك لما القلم بيجيلك. بطرة خدها الآن 50,000 جنيه زائد مصاريف الشحن. Don't forget to subscribe at www.تعلاها.com. السلام عليكم. نحن جبدنا على سبيس تون جبدنا وابداعاتهم في السنسور يا معلم. انا ما فهمتش علاش نامي اللي في اول l'opening اللي لابسه jupe محترمه وكل شيء لبسوها روبه محترمه يا اخي، jupe mini حرام، هذاك اللي يعمل فيه الكل حرام. يشوفهم لك البنات الصغار، بنات صغيرات يمشيو يوليو يلبسوا كيف نامي، ما يساعدناش، مسلمين رانا. تي حتى كنامي ما خليهم عملوا لها برجولية، صار changement مش normal، راهو ملي كانت هكا ردوها هكا. نامي boobs معناها توا هنتاي هكا ولا. اما اخت تفليك اكثر حاجة عمري ماني باش نسامح فيها en tant que fan مهبول بسنجي، هي كيفاش من هكا. حطوا له sucette. فما ظاهرة من 2010 قاعدة تكبر على الاخر في تونس، وهي الظاهرة نتاع les événements cosplay. شنو هو ال cosplay؟ Déjà احنا l'équipe تي عليه تعمقت على الاخر في ال sujet هذا، ومشينا عملنا des interviews مع que ce soit des professionnels ولا حتى مع عباد تمشي les événements هذوما. سي منعم الاخضر انت معروف psychothérapeute international في domaine. سامحني في pédopsychiatrie خاطر نحب الصغار، ياسر نحب الصغار. شنو قولك في phénomène ال cosplay وال influence نتاعو على شبابنا؟ سامحني الكوسبلاي انه يتبع معناها شخصية ليست موجودة في الواقع ويطبق على روحه، معناها الشاب ولا الشابة ولا الطفل ولا الطفلة يقوم بادماج شخصه مع الشخصية هذه ليجد نفسه، وهذا عن قلة رؤية لذاته، وهو يلوج على الثقافة اليابانية من خلال الرسوم المتحركة اليابانية. انت لا يجيبها معناها لبلادنا وارضنا معناها، فهمت ولا؟ المسلمة يرحم والديك يعيشك صحيت عايش ولدي. ونلقاو معناها يتبنوا شخصيات كيما الكابتن واجد والفهد المقنع، فهمت ولا؟ واضح. ميرسي عليك سي منعم الاخضر يعيشك. ونحب نقول حاجة اخرى، نحب ياسر الصغار، يجيبوا لنا صغاركم نعملوا لهم ال théorie ونشوفوا لهم حل، فهمت ولا؟ باهي قبل ما نحكيو على انواع الكوسبلايات اللي ديما يصيروا، راهو حتى نحن كنا des cosplayeurs من 2012 ونحن نعملوا كان في One Piece، خاطر عملنا ما ربحنا ما يقلقناش جملة. اخت تفدليك One Piece عالمي، d'ailleurs اول فيديو في ال chaîne YouTube هذايا هي live action عملناه، ما كناش نعرفوا نمنتيو ولا نكادريو، اما بالرسمي نمشيو نتفرجوا فيها ونحبوا بالرسمي نعاودوا حكاية اخرى هكاكا اقوى برشا و financée اكثر وكل شيء. Donc voilà هكا يكونوا في l'épisode. وينو الهنتاي؟ شو ما حكيش على الهنتاي؟ كيفاش تحكي على نيوم ما تحكيش على الهنتاي؟ شنو هي العيشة هذايا؟ يا تحكي لي على الهنتاي حتى تحكي على الهنتاي. كان حتى انت تشد نفس الانيم تعاودوا 2000 مرة وما تقلقش منه. كانك عطيت ال énergie نتاعك لسون غوكو ولا حاولت تعمل كاميامي ومازلت ما كبرتش وقعدت تعمل فيها. ما تنساش باش تعمل super like، super share و super subscribe.